قسما بلا اله الا الله، قسم ثلاث. الا بديت السبيرولينا وعرف الاسد والمورينزي، اقسم بلا اله الا الله ملي كنتعصب خصني ناخذ les Anxia ولا شي حاجة، اي حاجة ديال الاعصاب. قسما بالذي بعث محمد بالحق، ولا هذه شهادة كنعطيها لكم وتحاسبوني غدا قدام الله. الا تغيرت لواحد الانسانة يكون العصب ديال الدنيا والدين، كنعيش المشكل وكنعيش فقصته وكنعيش كلشي بواحد الهدوء، واحد السكينة، ما مشدود ليا جنب، ما مشدود ليا عنكره، ما مشدود ليا كتف، ما مشدود ليا حتى حاجة. اللهم لك الحمد، جزا الله كل واحد بخير، واللي كيمشي في الخير ومول هاد الشركة والمستكشفين واللي كيعاونوا واللي كيصارحوا. قسما بالله العلي العظيم الا وليت وحده اخرى وكنصح به الناس، قسما بالله الحمد لله الحمد لله. غير اللي تتقول لك كتعصب وعندها المشاكل، وهذا هي عن تجربه، يلاه خديته 25 يوم، المورينزي والسبيرولينا وعرف الاسد هما اللي كناخذ ثلاثة، وليت وحده اخرى. اللهم لك الحمد وشكرا لكم كامل.